السويدة محافظة من سوريا ولا سوريا محافظة من السويدة؟ من امبارح ناطرة الناس سوريا، أهل السويدة يردوا على نتنياهو وتصريحاته. أنا بعرف بكل دول العالم إذا بيصير في اعتداء عسكريا أو سياسيا مطلوب من الحكومة والمسؤولين هن يردوا. بعدين طلع النتن قال بده الجنوب السوري كله منزوع السلاح، القنيطرة، درعا، السويدة. انتم ما سمعتوا غير السويدة؟ صابكم مثل يلي بيسمع لا تقربوا الصلاة وما بيسمع وأنتم سكارى، ولا ليكونوا القنيطرة ودرعا انباعوا. شو الترنيب؟ ليكونوا انباعوا مثل ما انباع الجولان لتثبيت حكم حافظ، هسه انباعوا لتثبيت حكم جديد. والناس عم بتقول لك يطلع الشيخ الهجري يرد. الشيخ الهجري حكى بدل المرة مليون مرة، ومن قبليه الشيخ ابو فهد وحيد البلعوس قال نحن سوريين غصب عن اللي بيرضى واللي ما بيرضى، وطن بديل ما عنا، ومن بيوتنا ومن ارضنا ما بنطلع، اللي بده يبيع ويقسم الله يهون عليه. بعدين الشيخ الهجري هو مش رئيس سوريا ولا عنده حكومة، يعني المطلوب من رئيس سوريا اللي يطلع يرد.